يا رب ارزقنا يا فتاح يا عليم يا رزاق. ربي كون يجينا شخص هيك على المرام، شغلة سهلة، خوش يومية. اي والله واقعين من السطح. السلام عليكم، شلون الشباب؟ هلا حجي، هلا بيك. شنو عندك حجي؟ عمر حجي بخدمتك. رايد عمال اثنين يساعدون الرمل للسطح. هاي حجي، انت جاي على زلم تاكل القاع اكل. تعرف شنو تاكل القاع؟ الرمل ساعة ساعتين تلقاه، مو بس بالسطح، حتى بالبيتونة. تحكي صدق حجي؟ هاي وانا هذا اللي اريده، تاكلون التراب اكل. حجي احكي لنا ايش قد تعطي يومية؟ هي معروفة 25 يومية. هاي سهلة حجي، بس ها الريوق والغدا عليك، مو بعدين تختلف علينا. هاي عمي والدلل، الريوق والغدا علي. يلا ماشي، هاي متفقين. بس شنو احنا زلم تاكل القاع اكل، يعني هذا الرمل هيك ناكله، ما نصعده ناكله اكل. يلا ماشي، صعدوا. هذا الرمل صعدونه فوق السطح، اريد اليوم يكمل لان الخلفه باكر يطلع، عرفتوه؟ مو تدلل حجي، هذا ان شاء الله قبل ال 12 قبل الاذان همين تلقاه كله صاعد. يقول انت جاي على زلم خشنه، يعرف شنو هاي ياكل واكل، شنو هاي هيجي حجي. تدري احنا شقد مصعدين؟ مصعدين 10 دبلات بساعتين. هاي هيجي الرملات اللي شويه تعصى علينا يا حجي. بس حجي من هالسيرة تنسانا الريوق والغدا، اهم شي مو تنسانا الريوق، ترى والله طالعين من 4 الفجر، مو تنسانا بالريوق. تدلل، هسه اجيب لك ريوق واجي. لك هذا الحجي وين صار؟ هو قال هسه اجيب لكم ريوق واجي، خلينا نرتاح وفا بين ما يجي. خلينا نكمل شغل احنا قبل لا يجينا. لا يا معود، هو هسه الشغل راح يطير، واحنا يوميتنا 25 25، كملنا اليوم، باكر يوميتنا 25. يا معود خلينا نكمل الشغل، واحنا قلنا له قبل ال 12 كاملة. ايش بيك انت؟ خلينا نرتاح، تعال اقعد، تعال اقعد بين ما يجي هو. نقعد، يلا خلينا نقعد نرتاح. هيك شنو هاي؟ هاي بعدكم ما مكملين، شنو السالفة؟ انت مو قلت لي قبل ال 12 كاملة، هسه انت ب 11 بعدكم كل شي ما مصعدين، شو مصعدين؟ ها؟ شنو سالفتكم؟ خالي وانواني واكل كلاب اكيد، واحنا جينا مخشنة، وينك؟ حجي الله يساعدك، انت تأخرت علينا بالريوق، جبت لنا الريوق 8:45، احنا بين ما كملنا ريوق 10:15، يعني حتى استعجلنا بالاكل احنا، ترى خاف عبالك استعجلنا ولا نستعجل بالاكل، حتى اللقمه وقفت هنا. حجي هسه لازم نرتاح، لا راح يصير صلاه، ما لا نعوف الصلاه، يعني انت تقبل اعوف الصلاه؟ عمود رملات اعوف الصلاه؟ الصلاه بعد منا ل 12، هسه بعد ب 11. ثاني شيء انا ما قلت لك اترك صلاتك، بعد وقت منا ل 12. ها؟ يعرف الصلاة بعد الليل 12، بس واحد غير يتهيأ، يتوضأ، ينظف نفسه، يعني شلون يجي قبل يصلي ويتحضر ويقرأ الآية آيتين. لا عيني لازم نجيب لك مصلين يصلون وراك. لا يا مو تجيب مصلين وتصلي وياهم، لا بس يا غيره هيجي. ثاني شيء احنا شغلنا للثنتين، او بالثنتين كاملة الصعدات كلهن. شنو السالفة حجي؟ اعطينا مجال. زين شو يصعد لك اياها للثنتين؟ ها؟ زين هسه انت ليش قاعد؟ اروح اشتغل. حجي ثاني شيء تشبيك عصبي، قلت لك ذني سهلات، هاي ناكلها هسه اكل، هاي احنا قاعد ناكل اكل بقى الرمل. هسه احنا صبرنا، بس لا تنسانا بالغدا. هسه تروح تجيب الغدا تجي تلقاهن كل الصعدات، ولا يهمك حجي ولا تضوج، بس اكمل صلاة ونشد لها كل الصعدات. دلل بخدمتك احنا حجي، هاي ناكل اكل، شنو هاي الرمل؟ هيك ناكل اكل حجي. يلا سننتظر كمل صلاة ونشوف، اروح وارجع لكم. هاي شنو بعدكم لحد الان؟ وصارت الساعة بالسنتين، شنو السالفة لكم؟ ما تقول لي وانا اكل القاع اكل وهو الرمل شنو الرمل والهاي. داجي صديق خال المتشويلاتك، يلا تقلب منه، يلا على السريع لا يصير غير شغلة. والعب الغالي على الغالي. يلا يلا بالله.